4 انماط تفكير غلط كلنا بنفكر بيها، والرابعه دي كلنا بنعملها دلوقتي. اول حاجه الشخصنه، بتاخد كل حاجه على قلبك، وبالتالي لما بتاخدها على قلبك ردود افعالك ما بتبقاش مناسبه للموقف. مش لازم كل حاجه ليها علاقه بيك، انت مش محور الكون. تاني حاجه التعميم، لما تاخد دليل او موقف وتطبقه كقاعده عامه، فالانسان ده وحش، كلكم وحشين، كلكم وحشين، بقى الناس كلها وحشه. المشكله هنا انك بتتعامل مع كل حاجه باحكام مسبقه. تالت حاجه بقى ودي المصيبه، التفكير الكارثي، بين قوسين البومه بتميل انك تكبر وتضخم كل حاجه. يعني اللي حصل لك ممكن يكون وحش بس مش بالوحاشه اللي دماغك مصورها لك يا بومه. ورابع حاجه بقى دي واللي كل الناس بتعملها، وهو التركيز على السلبيات. اللي هو ايه يا معلم بقى، اللي هو انت بتشوف نص الكوبايه الفاضي، انت فاكرني هقول لك المليان؟ لا، الفاضي يا بومه. دماغك دايما هتخليك تشوف السلبي وتنسى اي حاجه ايجابيه، وبالتالي بتعيش في كآبه باستمرار يا بومه. بغض النظر عن الهزار، اتمنى تكون واعي بكل اللي انا بقوله ده، لانه فعلا دي طريقه تفكير غلط.